عباس؟ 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 شو في عادي؟ نزل السلة. شو هني هون؟ غرضين بدي طلعهم بس ما في كهرباء. نزل السلة بدي طلعهم بالسلة. طيب فهمت، بدك تطلعهم بالسلة، فهمت. نزل. جبتهم كلهم؟ ايه. كل شيء وصيتك عليه جبته؟ لك ايه جبتهم يا حنة، البقدونسات. وشو طالب كمان هون؟ عدس orange، شو بدك فيه هيدا؟ ايه ماشي ماشي. اوعى يوقعوا ها. اوعى يوقعوا. يخرب بيتك شو نمرود. يلا اسحب. شكرا عادل. اسحب اسحب. لك العمى. لك ايه اسحب. شد. عشت. ايوه. لك يخرب بيتك، لك يخرب بيتك وبيت بيتك. عشت يا عبس. شيل. عشت. ايوه يلا معك، انا معك. اسحب. ايوه ايوه. خلص مش الحال، نصلح نصلح. العمى؟ هيا هيا عليك. لشو هذا؟ هي اخلك حبيبي عبس. يخرب بيتك واني اقول شو هالتقل. ما بدها 3 ساعات لتجي الكهرباء. إيه؟ بدي اروح انا. الله لا يوفقك. بطلع مع الاغراض بالسله. الله لا يوفقك، قصيت لي ظهري. اخ اخ، ما بيجي منك الا البلا، يبليك بقتلك. هالبقدونسات. ايه.